FM. الكلمة ليك. ميزانية اليوم تاع الدولة لازمنا نعرفوا فين ماشيين 2016. اليوم y a un gap، les recettes fiscales ما يمكنوناش اليوم من القيام بالدفعات اللازمة في المجالات اللي حكيناهم هذم الكل. قداش من دخيل الدولة سي سليم؟ 22، يعني في الميزانية 22 مليار، لكن هذا الكشف. قداش في المصاريف؟ المصاريف تقريبا 29. 29. قداش العجز؟ الجمليه الكل. العجز 7 مليار. هذا 7 مليار دينار العجز نتاع الميزانيه. اثنين نسلفوهم هذا. اثنين، لا، يجب يقولوا لنا تو ساعة قداش لمينا فلوس. هذا قلنا كشف 22 اللي كانوا prévus، لمينا، وال gap هذايا ما بين اللي لمينا واللي باش نصرفوه، قولوا لنا كيفاش نمشي. Cap FM. الكلمة ليك.